السلام عليكم. صافا سيدنا بخير، صحتكم مزيان؟ امور هانيه؟ اش اخباركم؟ بقالو شويه هذا. بون فوالا. دونك كما قلت لكم غنبارطاجي معكم لوفر اكتويلمون اللي كاينه في لاسيونس، وكنت نتسنى اكسا شنو غادي دير في لوفر ديالها. مالوغوزمون يافي با اون ريبونس و جي بارطاجي افيك فو لوفر اللي كاينه اكتويلمون هي لوفر ديال فالان، و عطيت دي زيكزامبل. وعطيت دي زيكزامبل ديالها دي دوفي ديال الطوموبيلات ما بين لا ريسبونسابيل سيفيل و لا فرونشيز ب 10% ولا فرونشيز ب 15% ولا فرونشيز ب 20%. دونك غير جوست باش تعرفوا بان الطوموبيلات لا فرونشيز من لا فالور فينال، يعني من لا فالور ديال الطوموبيل، باش القيمه ديالها، يعني باش داكشي غاديكلاري، باش داكشي غادي يحيدو. و تيحيدو بزاف ديال الحوايج اخرين، بزاف ديال دابا الطوموبيل النهار الاول تطيح تقريبا القيمه ديالها بواحد 10%. ولا تنتفكر واحد الميل كان وصلني، كان تا هو سميتو هادو كاملين باش تكون يعني باش تكونوا عارفين بان القيمه ديال السياره النهار الاول تاخدها تمشي لك 10% منها، يعني كي تتخرج من لا ميزون تحيدو واحد لا فالور ديال 10%. يعني دونك انا مثلا بحال العام فات العام هذا كنت مسوري مثلا مع وفاء طوموبيله، لا فرونشيز ديالها من لا فالور انا في 20%، دونك تيحيدو لا فرونشيز ديال 20%، تيحيدو التي في 20%، وتيحيدو واحد لا فالور ديال لا فيتوستي ب 10%، يعني 50%. دونك الطوموبيل كانت خارجه من لا ميزون ودرت سيكسيدا وكنتي فوتي مشات ديك لا فالور ديال 50% بالطوموبيل. دونك هادشي باش تكونوا عارفين. دونك جي بارطاجي معكم لي زوفر اللي كاينين اكطوالمون في المارشي، يعني اللي كاينين واجدين دابا ديال لاسيغونس اللي كاينه مثلا ديال لا ريسبونسابيل سيفيل، ثمنات 3200 3500 زايده ب 20%، زايدين واحد 20% ديال القيمه ديال الطوموبيله باش تكونوا عارفين، يعني زايده 20%. وزيدوا واحد لا كاتاستروف ناتوريل، مثلا الا كانت فيضانات الزلزال اكسيتيرا، زايدين حتى هادي زايدين علينا. وهذه ولات كما قالوا زادوا ولات اوبليغاتوار بار ليطا. والاسيرونس ديال ما بين ديال 10% تقريبا في هاد الدوفي هذا. كاين واحد الفرق ديال ما بين كل طوموبيله وطوموبيل، تنشوف تقريبا الفرق ديال 6000 درهم. مثلا نعطيكم اكزومبل ديال التيبو، لا ريسبونسابيل سيفي طاح 3000، لا طون 3253 درهم. الوغ تو ريسك افيك 10% طاح 9341 درهم. دونك فايته 6100 درهم تقريبا. دونك لا فالور ديال 6000، يعني تقريبا الفرق ما بين طوموبيل وطوموبيل 6000 درهم، يعني بغيتي تسوري طوموبيلتك و 10% من لا فالور 6000 درهم زايده. هذا باغمي لي سوز اللي كاينين هذا العام هذا في لاسيرونس. اللي نقدر نقول لكم بان لاسيرونس هذا العام ما كايناش اون اسيرونس، وما تنشجع حتى شي لوور يقطع لاسيرونس تو ريسك. جي بارطاجي معكم لي زوفر كاملين باش كل واحد يكون مسؤول على داكشي اللي غادي يدير. اي لوور بغا يقطع لاسيرونس هاد العام يقطع لا ريسبونسابيل سيفيل. انا مثلا في الباك ديالي غادي نسولي طون لا ريسبونسابيل سيفيل 48000 درهم هاد العام هذا. سي فري كاين ان ريسك، ماشي ما كاينش ان ريسك، ولكن العام الجاي اون فوا شنو غادي يديروا لنا العام الجاي. ولا بغيت نسولها بالتو ريسك كتقام عليا 126000 درهم. دونك انا تنهضر على الباك ديال 15 طوموبيل الخميسات، دونك فيه 126، دونك الفرق 126000 درهم هنا، على الفرق الاخر 48,000 درهم. دونك جيت ديسيدي نسوري هاد العام هذا ريسبونسابيلتي سيفيل، ما نسوريهاش تو ريسك. غادي نزيد عليها لاسيستونس ديال 310 درهم. ومالوغوزمون هاد الثمن ديال ريسبونسابيلتي سيفيل تجيني غالي، جايني غالي بزاف، حيت نورمالمون العوض 2300 درهم اللي كاينه، يعني زايدين واحد مشات ليا. دونك ولا لقيت هنا بريم بزاف، معرفتش فاش تا. دونك نحاولو نشوفو بعدا هاد لي بري ديالها تقريبا زايدين. انا ما كانش كنبقى نسوري طوموبيل ديال مثلا 2300 درهم، تقام عليا الطوموبيل ان بو بري ديال واحد
زدنا في التبييض دونك 2300 ضربة في 14 مقسومة على 100، دونك زائد 2300 درهم غتبقى 2600 درهم. دونك الفرق تقريبا كاين ضربة هنا يعني ما بين 2622 درهم لو بخي ريال باش تسوق الطوموبيل. دابا حاليا خاصك تسوق 3253 يعني واحد 631 درهم زادوها غير هكاك فابور في لا ريسبونسابيلتي سيفيل، يعني ما فيها حتى شي حاجه اخرى. دونك 631 درهم هي لا ديفيرونس اللي كاينه ما بين اللي كانت شحال هادي ودابا اكطوالمون. دونك 20% اللي زادو لي طارف اللي تزاد باش تكونوا عارفين. دونك حاولت ندير هاد اللايف هذا غابيدمون باش ما نطولش فيه بزاف. هاد العام ما كاينش اون اسيغونس، ما كاينش اون اوفر، ما كاين حتى شي حاجه. الحاجه اللي كاينه اللي كاين يعني نقدروا نهضروا عليها اللي كاينه حاليا اسوري طوموبيل ديالك ريسبونسابل سيفيل وخذ لي كوسيون ديالك من هاد الكليان. ما عندكش دوطخ شوا، تخلص كان فوتيف الكليان يخلص كلشي. دونك ما كانش فوتيف عندك لاسيغونس وديك الساعه اش غدير. اللي تقدر تزيد عليها هي لاسيستونس ديباناج وداكشي باش كوم صافي ميبقاش عليك مصاريف بزاف، حيت فريمون بات لي اوفر مزيانه ب 310 درهم الطوموبيل. دونك اوفر مزيانه. باغ كونطخ لي زوطخ اوفر ما كاين حتى شي حاجه اخرى. و سيرتو لوفر ديال ديبان ديال لاسيستونس تقامت عليك ب 310 درهم فيها دي كونديسيون زويونين. دونك فو كونتاكتي اوبال، راه بارطاجيت النومبر التليفون ديالهم في الميساج الاولى اللي قبل هذا اللي فيه لو دوفي. دونك شوفوهم وهضروا معاهم، راه عندهم دي زوفر مزيانين بالقضيه ديال لاسيستونس ديالهم. سيكوندو عندهم كاين لوفر تاخدها ديريكتومون من عند اوبال، يعني ما تاخدها حتى شي بلاصه اخرى من عند اوبال. هذا ثاني حاجه. ثالث حاجه بالنسبه لاسيرونس انا جو فو كونساي طونكو كونسي دو لاكاسيون دو فواتور هذا العام هذا خذ جوست لا ريسبونسابيل سيفيل. يعني انا دابا بحال تقول شادين حيت لاسيرونس سي كيك شوز فيتال في لوكاسيون دو فواتور. لاسيرونس اللي فيتال في الطوموبيل اون جينيرال ميمكنش تسوق الطوموبيل بلا اسيرونس. هما ايزون سيزي هذا الميساج هذا. دونك لو بري ديالهم مطلعينو كيف ما بغاو، وهذا سي با لوجيك. دونك باش هما يطلعوا الثمن ديالهم كيف ما بغاو ويديروا اللي بغاو ميمكنش الفو با سوبير، الفو اكسبتي، الفو او موان بعدا بروندر لي مينيموم ماشي تعطيهم لو ماكسيموم. انا تقريبا الفرق ديال 77 درهم ولا 78 درهم في 15 طوموبيل. شوف الناس اللي عندهم 30 طوموبيل 40 طوموبيل يكون عندهم الفرق بزاف. انا بحال مثلا شنو قلت انا ديك 77 درهم خصها في واحد لو كونت بونكير، نبقى نديرها في واحد لو كونت بونكير. وقعت ليا سينيس ولا كان ما بغاش يخلص ولا شي حاجه نهزها بدوك الفلوس. هادشي اللي غادي نخدم ليها، هذه طريقه الخدمه ديالها. كاينه دي سي فوزافي زعما فيهم دوطخ سي فوزافي دوطخ كيستيون فهادشي راه نقدر نجاوبكم. و جو سوي ديزولي الناس اللي ما جاوبتهمش باغي في الواتساب ولا شي حاجه. كنت نتسنى حتى ناخذ لي زوفر اللي كاينين سور لو مارشي باش كومسا نعطيكم اون ريبونس كلها كلها مقاده، يعني ما تكون لا ناقصه لا من هنا ولا من هنا. الناس اللي بغا يستافدوا من هاد لوفر خاصهم يكونوا داخلين، تكون الجمعيه ديالهم داخله في لا فيديراسيون فالا باش كنت تكون تستافد من هاد لوفر. لان ما كنتش داخل ما تستافدش من هاد لوفر هادي. اش نقول لكم، فريمون جو بارطاج هاد اللايف و سوي ديسو فريمون سو تري ديسو. ما عجبنيش الحال حيت تتحس بالحقره لداخل، حيت سي با لوجيك تسوري الواحد يدير فيك اللي بغا بهاد الطريقه هادي. يعني يبلوكيوك سيرتو هاد القضيه هادي فريمون تيوقع فيك الحال. نتمناو خير والناس يفهموا بزاف ديال الحوايج. مالوغوزمون لي موفي كليون اللي كانوا قبل هما اللي كانوا يديروا لنا هاد المشاكل هادو. لي موفي كليون اللي كانوا تيديروا لي فو سينيستر، لي ديكلاراسيون ديال لي فو سينيستر، من غير لي ديكلاراسيون ديال لي فو سينيستر اللي كانوا ترو سينيستر. لي زاجونس لوكاسيون دو فواتور اللي تيكرو المنواله. فريمون القضيه كانت هي المشاكل الكبيره. بنادم تيجي وتيكري الطوموبيل تيكري يعني تيقول لك كاينه لاسونس تخلص. كاين اللي كان تير دير لي ديكلاري فوسيني تيبقى يركب البارشوك غير هكاك مهرس، يبقى يركب في لي بارشوك مهرسين باش يكون بان الطوموبيل مهرسه. كانوا يستغلوا عاوتاني الفرص اخرين باش نهضروا عليهم كاملين. كانوا يستغلوا الفرص ما بين
يعني لونطونت ما بين ليكسبير والكراجيست وحتى مثلا بياسات ريباراسيون ديال 3000 درهم تحسبها ب 7000 8000 درهم. كوم سا ليكسبير تيستافد منها. وكان المشكل ديال النون كونسيون ديال لي لوور دو فواتور وانا مالي بيناتهم يديروا اللي بغاو. انا نعرف طوموبيل تصلحات. احنا دابا وصلنا المشاكل اللي وصلنا لهم دابا بان حتى شي اسيغونس ما تبغي تسوري لك الطوموبيلات ديالك مالوغوزمون. خاص يكون لو لوور دو فواتور ان بو كونسيون ديال هاد المشاكل الحاليه ويعرف شنو فيها فريمون. واش نقول لكم، راه هاد الشيء اللي وصلنا ليه راه مالوغوزمون حنا اللي وصلنا يدينا بيدينا بهاد البلايص هذا. سي فري كانت لاجونس دونك كانت لي كومباني داسيرونس فالي فيغ واحد كنقولو اتر سيليكتيف. ماشي كلشي دو اتر كونداني. خاص لو لوور دو فواتور عارف شنو هي لاسيرونس تخدم معاك يوميا بحال الكونسيسيون تشري منو طوموبيل تخدم معاك يوميا. وعندك لاسيرونس عندك يوميا. يعني هاد الناس اللي فريمون ما نقدروش نستغناو عنهم باش نقدروا نعرفوا راسنا شنو تنديروا. سي فري القيمه ديال لي لوور دو فواتور قيمتهم كبيره. باغ اكزومبل او نيفو شيفر دافير مثلا عندنا مثلا سوا ديزون نقول عندنا واحد البارك ديال دابا وصلنا 9000 اجونس لوكاسيون دو فواتور اللي حسبنا كل لا موين ديال واحد 15 طوموبيل باغ اجونس وضربناها في لو شيفر دافير ديال في لو شيفر جوست لا ريسبونسابيل سيفيل نديرو حنا في 3253 اللي حاسبينها تجيهم 449 مليون 439 مليون. الوغ لا عاودنا حسبنا 135 ألف وضربناها في 9341 غتجيهم تقريبا مليار و261 مليون و35 ألف درهم. دونك باش تعرفوا القيمة ديال لي لوا دو فواتور هذا كل عام راه مليار بلوس ديال 1 مليار دو درهم تتخلص لي كومباني داسيرونس. عطات جوست تقريبا ماشي تقريبا لا موين يعني حساب بديهي حيت كاين لي فواتور دابا اللي سمعتهم تتساوي ب 45000 درهم دي رونج ب 45000 درهم كاين طوموبيل تتساوي ب 3000 درهم كاين طوموبيل تتساوي انا جوست جيتي ايطوني هيونداي كريتا حاسبينها ليا ب 12978 والالندرا حاسبها ليا ب 11858. دونك باش تكونوا عارفين شحال غاليه لاسيرونس. وبيني وبينكم لا ني فرونشي ديال 10% ني فرونشي ديال 15% ني فرونشي دو 20% راك رابح. قطع لا ريسبونسابيل سيفيل ديالك وبارك عليك ما تفكر حتى شي حاجه اخرى. خذ لي كما تنقولوا خذ الاحتياطات ديالك خذهم في البدايه. يعني لي ميزور دو سيكوريتي ديرهم في البدايه. ما نكريش البراج ما نكريش اللي ديجا مديكلار في البلاك ليست ما نكريش شي واحد اللي ما تنعرفوش ما سيرتو البراج. يعني اللي تشوفو متهور ما تكريليش حيت لي زاكسيدون ولا جينا نشوفو لو طو سينيستراليتي راه لي لو دو فواتور ملي تتقارن ديما طو سينيستراليتي طالعه. دونك الحوايج خاصنا ناكسبتيهم ونموديفيو. الا ما اكسبتيناهمش وما موديفيناهمش توجور نوغا دي بروبليم ديال كل عام. شكون هي لاسيونس اللي مزيانه شكون هي لاسيونس اللي تقبل علينا. دونك انا كوم جي قلت لكم غادي ندير هاد العام هذا ريسبونسابل سيفيل سي دي ما نديرش شي حاجه اخرى. الناس اللي زعما اللي كانوا تيديروا شويه الحساب في سميتو لقى بان راه مسلكه تو سامبلومون سي كيسيون دو ميزور دو سيكوريتي. ما تكريش قل من 23 ولا 24 عام بيرمي اكثر من عامين ما تكريش بيرمي جديد. خذ هادو هما لي كونديسيون باش تخدم بهم. شي واحد مديكلار في بلاك ليست بعد منو راه ولات بلاك ليست تقريبا فيها 4000 واحد بعد من هادو ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله باذن الله غتكون احسن. لوفر ديجا سيليكت يور كار. لوفر اخويا اللي كاينه دابا حاليا سي افيك وفاء اسيرونس اترافيغ لو بيرو ديال افما. يعني البيرو لو كورتي داسيرونس سميتو افما ولا سيرونس ولا سيرونس مع وفاء اسيرونس. خاص تكون الجمعيه ديالك الا ما كنتيش داخل الجمعيه خاصك تكون داخل الجمعيه. وهاد الجمعيه خاصك تكون متاكد منها بان داخل الفضاء باش تكون تقدر تستافد من هاد لوفر اللي حاليا كاينه. دونك هادشي اللي كاين بور لو مومون. الناس اللي انتريسي راه بارطاجيت في واحد البوبليكاسيون قبل هادي بالضبط قبل هاد اللايف هذا لي زوفر اللي كاين في لو مارشي. الناس اللي انتريسي بغاو اسيرو الطوموبيلات ديالهم اي جو فو كونساي كوم ان كونساي دامي ولا كيما تنقولوا خذوا جوست لا ريسبونسابيل سيفيل. حيت ان شاء الله باذن الله كاينين حوايج اخرين كو جي اللي شفتهم معاهم
هي بان لي لوور دو فواتور هاد العام هذا غتكون واحد اون اسيرونس سبيسيال لي لوكاتير. لا اللوكاتير الا بغا يكري طوموبيل يقطع لاسيرونس ديالو باش يتفادى من المشاكل. نورمالمون اون نيغوسياسيون ان شاء الله ابارتير ديال واحد نقول لو 10 جونفي غنبداو نيغوسي فيها. وهذا هو اللي كاين. نقدر نقول لكم هادشي اللي اخبار مزيانين زعما فهادشي كيف هاد اللايف كاب كاين هاد الاخبار هذا بان تقدر تاخذ لا ريسبونسابيل سيفيل والكليان ديالك بغا يكري الطوموبيل يقطع لاسيرونس ديالو ديال لا ريسبونس ديال لاسيرونس ديك المده اللي بغا. دونك لوفر ديجا كاينه مع اتلانتا. اتلانتا دايره هاد لوفر هادي كيما تسموها الروشارج تيشارجو بها لواحد المده اللي بغاو. جو في فوار افيك الا كانت هاد لوفر غادي يعاود مع واحد بارتيكولير حتى صاحب اللوكاسيون دو فواتور بقى حتى هو يشارجي ديك لا بيريود اللي بغا باش كوم تيكون حتى الكلينت يشريها. باش كوم تيقول انا بغيت فيها هادي بغيت فيها هادي يقدر يشريها كامله يقدر يشري منها النص على حسب اللي بغا. باش كوم تيكون حتى لو داك لو لوكاتير تيكون عنده اختيار ديال واش يتحمل المسؤوليه ديال السياره ولا ما يتحملش. ونتمنوا خير ان شاء الله للجميع. السلام عليكم.